بتبدأ أحداث الفيلم على مجموعة من الصيادين العلماء بيصطادوا قرود وبيعملوا عليهم اختبارات ذكاء، وبيتفاجئوا إن في قرد ذكي جدا، واتفاجئوا من ذكائه إن هو بيقدر يحل الألغاز بسرعة جدا من أول جرعة بس من العقار اللي هم عاملينه. وراح العالم بطل الفيلم المدير المركز الطبي وقال له إن هو محتاج موافقة علشان يجري بعض التجارب، وبعدها شرح للمسؤولين تطور ذكاء القرد بسبب العقار اللي حقنوه بيه، وقال لهم إن هو عايز يبدأ تجربة العقار على البشر، وإن العقار بيساعد على علاج عدد من الاختلالات الدماغية. وبيتفاجئوا إن القرد بيهرب من المكان بتاعه ومحدش عارف يمسكه، وكسر إزاز الاجتماع وضربوا ضابط الأمن بالنار وقتله. وقال مدير المركز الطبي للعالم إن هم لغوا فكرة المشروع واختاروا مشاريع تانية، وطلب منهم إن هم يتخلصوا من القرود ويشوف حل للعقار. وبعدها لقوا إن القرد كان بيحمي طفله وما كانش عدائي ولا حاجة، وإن العقار فعلا ناجح. وطلب اللي بيحرس القرود من العالم ان هو ياخد القرد الرضيع ده عنده يعتني بيه، وقال له ان المسؤول طلب منه ان هو يقتل ال 12 الباقيين وهو قتلهم، وقال له تقدر تقتل القرد الصغير ده لو مش عايز تخليه معاك، وساب له الحقنه وسابه ومشي. والعالم خد القرد معاه البيت ورفض ان هو يقتله، وابوه شافه وعجبه وسماه سيزر، وبقوا بيعتنوا بيه كأنه طفل صغير، وبقوا متفاجئين من ذكائه. وبعد 3 سنين كان ذكائه حاد جدا، فبقى العالم بيعتني بيه ونقل الشغل بتاعه للبيت. وبيحكي وبيقول إن سيزر لما وصل 18 شهر كان بيتقن 24 كلمة بلغة الإشارة، ولما وصل سنتين كان بيحل ألغاز أطفال في سن ال8 سنوات. وحلل الدكتور الخلايا الدماغية بتاعته، لأن هو لما اتولد مع وجود العقار في الأم إن الخلايا العصبية الخلفة ما كانتش موجودة أصلا، وإن العقار حسن تطور دماغه وجسمه. وكان أبوه عنده مشاكل في الخلايا الدماغية، فراح المختبر وخد كذا جرعة من العقار اللي ساعد سيزر وخلاه ذكي، وحقن أبوه بجرعة منهم. واتفاجئ إن هو صحي من النوم لقى أبوه بيعزف على البيانو بعد ما كان تعبان ومش قادر يتحرك وبيعاني من الزهايمر. وبعدها سيزر كان بيشوف الأطفال بيلعبوا فخرج يلعب زيهم، فجارهم خاف منه وضربه فاتصاب سيزر في رجله. وراح بيه الدكتورة وحبت سيزر وبقوا بيلعبوا معاه، وودوه في غابة أشجار كبيرة جدا علشان يقدر يتحرك براحته، لأن البيت بقى ضيق عليه. وشاف شجرة عملاقة جدا عجبته وتسلقها. وبعدها عدى 5 سنين وسألوا سيزر عن أهله، فحكاله بطل الفيلم القصة وإن أمه ماتت بعد ما ولدته، وحكاله قصة العقار وإن ده السبب اللي مخليه ذكي جدا. بعدها العالم اتفاجئ إن جسم والده رفض العقار بعد فترة وبقى عنده مناعة منه وجاله المرض أقوى من الأول. وبعدها أبوه من الزهايمر ساق عربية جارهم وخبطها، وجاره اتخانق معاه وسيزر خاف عليه فدافع عنه وضرب جاره وعضه في صباعه. فطلب جارهم الشرطة وهيئة مكافحة الحيوانات علشان سيزر، وخدوه وحطوه في مكان معزول مخصص للحيوانات. وزعل جدا سيزر إن صاحبه سابه، وخدوه وحبسوه. واللي حبس سيزر في القفص شتمه وقال له يا غبي. وبعدها العالم اللي رباه حاول يخرجه، وقالوا له ان في استئناف لمدة 90 يوم. وبعدها راح للمدير بتاعه وطلب منه ان هو يطور العقار وان هو نجح مع ابوه، فوافق المدير. وبعدها سيزر قرد ان القرود قطع له الهدوم وحاول يقتله، لولا لحقوا الحارس وضربه بالمخدر. وبعدها صاحبه زاره وزعل سيزر جدا لما سابه ومشي. وبعدها كان في شخص بيضايق سيزر فمسكه من هدومه وخد منه سكينة صغيرة وعمل بيها مفتاح علشان يفتح قفل القفص، وفتح قفل القفص بتاع الغوريلا الكبيرة المحبوسة. وبعدها فتح قفل القفص للقرد اللي ضربه أول ما جه وكان هيقتله، وضربه على دماغه وخلى القرد خاف منه. وبعدها أبو العالم اللي اداله العلاج مات. وبعدها راح الدكتور المختبر لقاهم مكملين في الاختبارات بالعقار ده اللي هو طوره، وقال لهم ان هو خطر وان هو يستقيل. قالوا له حتى لو استقلت هنكمل من غيرك. بعدها صاحب سيزر راح علشان يطلعه، فرفض سيزر ان هو يطلع معاه علشان كان زعلان منه. وبعدها سيزر عرف باسورد الخروج وراح بيت صاحبه وسرق الجرعات اللي في التلاجة وكسرها في ارض السجن بتاع القرود علشان يزود ذكائهم، ولقى ان عينهم كلهم بقت خضرا من تأثير العقار. وبعدها سيزر ضرب الشخص اللي كان بيضايقه في السجن واتكلم معاه لأول مرة وقعد يقول له لأ، وفتح أبواب السجن للقرود وضربوا الناس اللي كانوا بيعذبوهم وهربوا كلهم من المكان. بعدها صاحب سيزر راح المكان اللي كان محبوس فيه، فحكاله الشخص اللي نجا منهم وقال له إن القرد بتاعك اتكلم. وبعدها سيزر راح المختبر حرر كل القرود، وبقى يروح أي مكان فيه قرود محبوسين ويحررهم، وبقوا بيضربوا عربيات الشرطة علشان يهربوا. وكان بيوجههم للغابة اللي خدوا فيها صاحبه في أول الفيلم، والشرطة عملت لهم كمين وقعدوا يحاولوا يهربوا من الكمين وبوظوا الكمين بتاع الشرطة.
وسيزر كان اللي بيوجههم، والغوريلا اللي حررها سيزر نطت على الهليكوبتر اللي كانت بتضرب نار عليهم وانقذت سيزر ووقعت الهليكوبتر، وبعدها ماتت الغوريلا، وبعدها قتلوا المسؤول بتاع المختبر، وبعدها صاحبه راح له قال له تعالى معايا ارجع البيت وانا هنقذك. رد عليه سيزر لأول مرة واتكلم مع البطل وقال له أنا كده في المنزل. ودي كانت أول مرة بطل الفيلم يشوف سيزر بيتكلم. والفيلم خلص على القرود وهم موجودين في الغابة. والجزء الأول كده من الفيلم خلص. لو عجبكم ملخص الجزء الأول من الفيلم وعايزين ملخص الجزء التاني اكتبولي في التعليقات. وفي توضيح بسيط بس حابب أوضحه، إن الفيلم كل قصته من وحي الخيال، وإن الإنسان ما كانش أصله قرد ولا حاجة، ونظرية التطور دي كلها غلط، وأصل البشر سيدنا آدم عليه السلام. أشوفكم على خير في فيديو جديد.